قول لي شي حاجة تخليني فرحانه، رانا فيا العقص، جاية عميقة زعما. بنت لي انا الدكتور X. سيري من الحماقة ديالكم نتوما كاع، وانتوما اطباء نفسيين سطيتوهم. بقيت زعما باش نمشي انا في ذاك الاتجاه، وليت انا في الاخر مسطي. عمري قلبك بالله، سمحي لي. هاي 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 جاية وحده مسطيه عندك كتقول لك هضر لي على التعدد، وسير هضر معاك مثلا X. يلا بارطاجيو لي ال live، حنا راه مقشمين، راه كنضحكوا. نتوما درتوها بصح، دخلنا عليكم بالله، حلفوا بالله درتوها بصح. ويلي ورا حنا ضاحكين، والتدور داروها بصح. ماها حلفوا بالله تدرتوها بصح، حلفوا بالله. ناري ناري خرجت عليكم. تصوروا بيني وبينكم دابا هذا. تصوروا واحد القضية مهمة، تصوروا دابا فواحد النهار تلقاو كمال الباشا اشاعة، فهمتي؟ المهم كاين قولوا لي دابا، قولوا لي بالله عليكم كمال الباشا اشاعة، بحالو بحال كورونا، بحال قولوا شنو غيكون احساسكم؟ داو عليا نتوما راه خطر، نتوما راكم خطر، داو عليا ياك وبناتي. ليون مالك؟ هاي هاي شفنا هاي هاي ديالك نجاة عتابو، هاي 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 وهادي كذبة باينة، وقول الحق المتكينة، هادي وانا غير وحدي في الدار، شافوك الناس في البحر مع من توفت الشعر. مع من توفت الشعر، من سولتك فين قلتي لي في دارنا. هايا شو الخيانة بكري كي كانت، وشو العتاب ديال المراة باغنية. دابا تغني لك دابا، والله الا واعرة هاد الاغنية. قلتي لي في دارنا هاي هاي هاي، عرفت شنو هي ديك ال partie الثانية اللي كتقول دارني الدار هاي. المرا مفقوزه غتلوح حويجه يا ودي، ومغنيه كتقول لها هاي هاي هاي. تحية كبيرة نجاة عتابو من هذا المنبر، الفنانة القديره والكبيرة، كل الحب والاحترام والتقدير لها والله. حنا الهدف ديالنا من ال live هو نضحكوا، طاقة ايجابية، نقولوا شوية في الواقع، فهمتي؟ نقد نصيبو نخيب، المهم حنا راه مدردشين وضاحكين، فهمتي؟ نحيدوا الكآبة ديال النهار. حتى انا بزاف الناس ما غيتيقوش بيا، حتى انا راه ولفت على انني نجي نضحك معاك، فهمتي؟ حتى انا ولا ما كثرت ما درت ال live يوميا، ولات الا ما درتوش كنبدا داويها راسي، فهمتي؟ بقى الزمن بدات الوقت كنبدا داوي، راه هادشي اللي كاين، فهمتي؟ هادي يلا عطيوني تعليق، يلا بغيتو لا تبارطاجيو ولا تكبسوا، اش غندير لكم؟ قتلتوني في صحتي، ما حتى انا ما غنقدش نفوتكم. عطيوني تعليق يلا. يلا احسن بناتي في العالم، احسن خديجة اختي. الباشا بلا ما تعيط عليا الله يخليك، والله ما نعيط لك اختي، زيد يا بنيتي. راجلي ديما ساكت ويقعد وحده، طالع هابط في التيك توك، واخا بوبيه في الدار، واخا البومبيه في الدار، بغيتي تكتبي طالع هابط في التيك توك. تصنتي نقول لك واحد القضية الاستاذة العظيم، انا ما نغوت عليك ما والو. دابا حنا ما غنسولوش ولا ما غنبحثوش علاش كيدير التصرف، مع انه باين ياك، باين ياك، باين علاش هو مشغول بتليفونه اكثر من مرته. بوبي. بوبيه. واخا بوبيه في الدار، في داري. شنيا بوبيه؟ شنيا بوبيه؟ بوبيه في داري، شنيا بوبيه؟ بومبا. بغات تكتب. هذا شمن اللغة هذه؟ شمالية ولا؟ باربي. ما علينا ما علينا، صافي صافي، خليوه خليوه خليوه، حنا غنشرحوا لها الموقف ديال النظرة ديال راجلها، فهمتي؟ ما علينا صافي. شكرا شكرا الناس اللي كيشرحوا ليا، شكرا. هو المصباح. وصافي قتلتوني في صحتي، صح ني كتخربوا ليا الفكرة. على اي لا بلاتي المشرفة الله يعطي عليك، نجاوب هادي، نجاوب هادي اللي قالت لك راجلي كيدخل الدار طالع هابط في التيك توك وانا بومبا وما كيديهاش فيا، فهمتي؟ دابا الراجل كيمر من فترات، كيمر من فترات بعض المرات، وهذا طبيعي. بعض المرات كيطلع ليه كلشي في راسو، كيطلع ليه كلشي في راسو. بعض المرات طلع ليه انت في راسو، تبقى تطلع ليه خدمته، طلع طا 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 طا. الخطوة الايجابية اللي غديريها تجاه هذا الانسان اشناهي؟ اشناهي؟ هي انك ما تبحتيش على السبب ولا ديري شي خطوة باش تحلي ليه المشكل اللي عنده، حيتاش هو مقتنع كل اقتناع على انك انت ما غتحلي ليا لا مشكل ما حتى شي حاجة. شعوري تجاهك ما بقاش، طلعتي ليا في راسي. الحاجة اللي غتخليه يتاكد من شعوره هو انك ديري مبادرات انك تصالحي معاه في هذه اللحظة. في هذه اللحظة ما تبقايش تسناي رده فعل من واحد طالع عليه انت في راسو. الاهتمام بالنفس، قوي شخصيتك، قوي شخصيتك باش ماشي ديري شي حاجة، قوي شخصيتك بانك تهلاي في راسك وتبدلي ساعة باخرى وتقتنعي على انه هو كيمر واحد الفترة طبيعية، راه غيرجع غيلقاني كما انا، فهمتيني؟ دابا الاحساس اما احسن، حيت انا احساسي على ان مرتي وانا نافرها انها ما داتش فيا وانها دايرة الواجب ديالها كزوجة ومخلياني نقتنع ولا نعيد الحسابات ديالي، ولا تجي تزيد تفرض عليا عقلها اللي انا اصلا ما حاملوش هذيك اللحظة. انا اصلا كتبان لي هي المشكل الرئيسي في هذه الحياة والتعثرات اللي طاريه من هاد الانسان اللي تلاقيت معاه. اما احسن ديري الخطوة الاولى ولا الخطوة الثانية؟ انا كنفضل على انك ديري الخطوة الاولى، خليه يقتنع وخليه يعيد الحسابات ديالو ويعرف السبب مناش وعلاش انا دابا درت هاد الشيء تجاهها وعطيتها اتساع وما بديتهاش فيها، ومع ذلك بقات مواظبه على الامور اللي خاصها دار في الدار، مهليه في راسها، مهليه في وليداتها، كتأدي الواجب ديالها اتجاهي. الاحساس اللي ما حاضرش راه انا السبب ديالو، انا اللي بعدت منه، فهمتيني؟ الاستاذة العظيمة اش بغيت نوصل لك، تحية كبيرة لك وشكر خاص. اعطيني تعليق. هاي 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 بين التعليق بان ليا طار. اشنو القول تقول في الخطوات في الخواتات اللي تحاموا ضدي وكيحرشوا عليا الوالدة، الغيرة، التصرف المسمومه، وما بقاش قادرة نطول في دارنا. غنقول لك واحد القضية، خواتات يتشاركوا مع الوالدة، يهضروا مع الوالدة، يحرشوا الوالدة، الوالدة باغا واحد 4000 بينك وبينها، فهمتي؟ وتعطيها بالظهر وتخلي امك، تهلاي في امك وخلي خواتاتك. الام المغربية حنا عارفينها اشنو باغا، باغا ديما كتسنى المقابل من وليداتها. واحد 4000 مكمده عمري بها التعبئه، وملي تقرب التعبئه تسالي عطيها 4000، وغادا الحياة بحال ما هكا، والله يسهل عليك. ما تحاوليش ديري شي حاجة كتعلق بالدين ولا بالرسول ولا بالاحاديث ولا هداك الشيء كله، ارقيه كمدي لامك وخلي هذيك الساعة غتولي هي تدافع عليك في الغياب ديالك. الله يسهل عليك. امي خواتاتي، ها امي خواتاتي، وخاطر من ندير خاطر جده، جبد غير 4000، جبد 4000 عطيها ليها وتشوفي امك كيفاش غتولي تتعامل معاك. صراحة كنت اهاجمك اخي وانا اعتذر منك، كنت احلى تحية واحلى حب، احلى انسانه في العالم، احلى انسانه في العالم. شوفي حتى انا كانت عندي واحد النظرة سابقه الامور ماشي بحال دابا. حنا في هذه الحياة كنتعلموا وراه خاصنا نخطئوا باش نستافدوا. تحية كبيرة لك وهلا وغلا ومرحبا بك ومرحبا بكاع الناس اللي معنا. عطيني تعليق عادي جدا، هادشي عادي باش تعرفي. باش دابا انا شنو استنتجت من هذا الانسان؟ استنتجت ان ما خاصكش تحكم على انسان ما كتعرفوش، ما تحكمش عليه، فهمتي؟ حيتاش غتعيش واحد العتاب نفسي بينك وبين راسك. دابا انا كنت كنعرفها ما كنتش كنعرفها، هي كانت ما كتعايرني ولا ما متفقاش معايا او ياك. دابا وكانت كتعيش واحد العذاب نفسي، دابا ها هي ولات اقتنعت بيا وزادت عاوتاني عاشت واحد العتاب نفسي وبغات توصل ليا message بانها ترتاح. علاش؟ انا يعني كنقول لك هني راسك من البشر، اللي ما عجبكش طلعي الفيديو ديالو. قسما بالله، اي انا كنقول انا كنطبقها في التيك توك. انا راه انا عندي انا fan ديال شي وحدين في التيك توك، انا عاود نقول انا ملي كنكون كنقلب في الفيديوهات، كاين الفيديوهات ماشي بالضرورة يكونوا هادفين ولا يكونوا كيعبروا على شي حاجة، قد غير واحد كيعبر باغنية كيعجبني نقد ندير ليه قلب، نقد ما نديروش ليه. المهم انا كنشوف الفيديو ما عجبتينيش ما نكتبش لك تعليق ولا صافي كنطلعك صافي الله يعاون، ما كتعني ليا حتى شي حاجة. انت كتخاطب الناس اللي باغي تخاطبهم. انا الا كنت منهم راه غادي نعبر على شعوري بالايجابي ولا السلبي، فهمتي؟ ما كنتش منهم ما كتعنينيش، حيد. تحياتي واحترامي لكل الناس. راجلي كيوصل لواحد شناهي، كيوصل وحده خدامه، كيوصل وحده خدامه معاه وعرفتو نصاحب معاها، بغيت ندير بحالو يوصلني راجل الخدمة معايا باش لا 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 تي ويلي ويلي واش جاب دابا نتيا اللي عندك القدرة ديري بحال هكا باش تبيني ليه، نعطيك انا حوايج اخرى ديريهم اسهل واهون، وفي الاخر غتباني على انك ضحية. حيت الا كنتي تي غديري تعامل باش تضريه وفي الاخر تباني نتيا ماشي انسانه بعقلها، تما خسرتي. واخا حسستي على انه واخا شربتيه بنفس الكاس، ولكن راه خسرتي راسك، خسرتي نفسك، خسرتي نظرتك للناس، العائلة ديالك كتقول شكون هو باي صفة، فهمتي؟ حنا في مجتمع اسلامي وحنا مجتمع ذكوري، بغينا ولا كرهنا، فهمتي؟ كاينين خطط اخرى ديريهم تبقاي تباني انت ضحية، انت المضروره، ولكن انت لا ماشي مضروره، انت عبرتي وخدتي حقك بطريقة ديال كمال الباشا، فهمتيني؟ باش ديري بحال هكاك انا ما ننصحكش، ماشي تربيتك وماشي اخلاقك، فهمتي؟ والكفه ديالك غتولي ديالك طالعه غتولي هابطة بهذا التصرف اختي. ولا سمعتيني وتصنتي ليا، ياك خدامه معاه، ياك خدامه معاه، وتيلاش تيخد سري عنده الخدمة direct، ولكن خاص ما يثبت، فهمتي؟ هضره في الواتساب، دير سكريني طق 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 وجبدي وديري واحد الكتاب ديال 24 ورقة فيها فوتوكوبي، وسيري وسط الشركة ولوحي الوراق، قول لهم هاد السيدة هادي مبغاش تفرق ليا من راجلي، شوهي ديال امها في الخدمة، ديري لها الطر. علاش؟ علاش؟ علاش غادي تشوهيها في الخدمة مع راجلك، وغتزيدي طمعي فيها ناس اخرين كانت ساده عليهم الباب، ويقول له وياك ولا هو حنا لا ما ناكلوش، كلشي غيولي باغي ينهش الكلبة، فهمتي؟ وغتضيقي عليها الخناق، وانت في الاول وفي الاخر انسانه كتغير على راجلها. حبيبي قرة عيني، انا بغيت على الخير لبعضياتنا، ياك؟ وطا الله يعاون راجلك يطيح يهبط، صحابو في الخدمة يقول لي ويلي يا صاحبي وانت مرتك بحال ما هكا تبارك الله، وسيري بومبا البومه قالت لك تمشي مع سيري بومبا، يقولوا لي انت مرتك صاحبي بحال ما هكا وطايح مع هاد الكلبة هادي، حيت غتولي كلبه في الشركة هذا، ايوا طايح مع هاد الكلبة صاحبي حشومه صاحبي، شو مرتك؟ يلا سير الله يسهل. الخطة الاولى حيديها ما خداماش لك، غنقول لك اللي كاين. خويا كمال راجلي ولا ما صدقتش راه عطا الله الخطان، فهمت؟ انا عارف غتمشي ليه تعوقي ليه في الشركة، عرفتي اش غديري ليهم؟ غتخربقيهم، غتولي هي باغا تمشي تخدم وكتفكر ناري ناري فين غنصدو، واش يعطيو الوجه وعلاش وكيف. ولكن ما يثبت الدليل، ها هي الهضرة في الواتساب، ها هي كذا، ها هي طن طن صافي. والله يعاون خويا كمال راجلي ما كيخونيش، ولكن كيحماق يتفرج على الشيخات وهذا الشيء عاد. واخويتي عيقوا بيا، سكوت كامل بشوية عليك تحمستي. ياك تحمست. انما هو الانسان لا غلط، هو لا هو غلط، لا هو شوفي باش نكونوا واقعيين هو غلط، فهمتي؟ هو خاصك تتشطحي لي، ياك؟ وما فهمتش انا ماك اختي معقدة الحياة، انت هي السبب في غلاء الاسعار، وحق الرب انت اللي وصلتي الدجاج 460، والله العظيم العقص في الخدمة وفي الدار. ياك ما كنخونكش اختي، ياك انا ما كنخونكش وكنخاف الله، وما نتفرجش في شي حاجة تعجبني ترضيني تزعزع عليا خاطري في نص الليل، انا باغي عا نشوف. واش باغا ليا دابا؟ انت عرفتي شنو هي الواعره دابا؟ المراة المغربية الهدف ديالها لراجلها انه ما يديرش السيئات، هو انه يمشي للجنة. واش انت بغيتي راجلك يدخل للجنة؟ الهدف ديالك واش باغا تمنعيه الغرض خاص ولا الغرض ديالو هو؟ افهميني، حيت بزاف الراجل شيطي، فهمتي، ضحوكي، باغي يفرح، باغي كيشطح، ياك كيشوف الشيخات، وشي نهار تيخرجي بيت النعاس مخبلي ليا داك الشعر، ياك راجلك اختي حلالا طيبا، شطحي على الامداح، شطحي على، فهمتي، حيت غيدخلوا ليا الحرام والحلال هنا، وانا هنا ما كنحرمش الحلال، شطحي على الصامبه، شطحي على شوفي اللي حلال شطحي عليها اللي قال لك راسك، وشطحي انت وياه وبخير وعلى خير، ولويزات وكريكيعات وبراد ديال اتاي ويحيى العروبي وضحك ولعبي، وشوفي الحياة كيفاش غتزدهر مورا ديك الليلة، شوفيها كيفاش غتحلى. اول ليلة غتحسي بها بعلاقة جنسية هي ديك الليلة، ملي غتكوني انت وياه ضاحكين على شي حاجة. انا نقول لك اللي كاين، شي داك المعقول ديالك راه ما غادي فين، راه ما غادي حتى حاجة، راه غيمشي نهار غطلع عليه في راسك. دابا انت غتبقاي تهبشي انا حيت كنعرفك انت في كرابه ديال اللحم، بحال هاد البشر كتكون رقيقه فهمتي ومسيميمه وباغا تخرج عينيها وباغا عدوي، ولا زادت البزار كيبقى فيها الحال، ولا كثرت الملحة كيبقى فيها الحال، فهمتي، واخده الحياة بواحد الجدية غتضر في صحتها من بعد، وغتوصل على هضرتي. تيضحكي ولاعبي، تيضحكي ولاعبي، راه يا ضحكي ولاعبي وحدك، يا غيمشي فين يقلب يضحك ويلعب. ومن هذا المنبر تحية للشيخات وتحية للشيخه راه طبيبه، رانا نقول لك قسما بالله، تصور انت ملي كتكون كتفرج في شيخه وكدير شي حركة من الحركات، واش كتبقى تفكر شي كريدي عندك؟ كتبقى تشوف واش غدا خدام ولا ما خدامش؟ كتفكر شي واحد ظلمك؟ والله ما كتفكر هادشي، كتبقى مركز على الحركة وكتنسى الحياة. انت اللي كيحاسب الله، نتوما مالكم بغيت نفهم مالكتي. سيري بعدي منه اختي، سيري بعدي منه، الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك، وانا طلبتك. هذيك الغيرة ديالك راه غيره باسله، ها والله حتى غيره باسله. واش راه اما يشوف حداك ولا يشوف موراك، اش بغيتي؟ ودخلي في المعماعه وشوفي اش كيعجبو، وسيري في المنظومة باش ما تخسريش. راه قلت لكم شحال من مرة الاهتمام عند راجل شنو هو اصله؟ جاوبوني. الاهتمام عند الراجل اصله احترام، احترام الرغبات ديالو اللي ما تضركش اكيد، بين قوسين ماشي شي رغبات عاوتاني تحلي على اربعة، احترام المبادئ ديالو، احترام الاراء ديالو. هذا هو اللي كنفهمو انا كراجل اهتمام. راه ماشي الاهتمام عند الراجل بحالك انتيا خاصك دوزي ليه يدك على ظهره، ولا طيبي ليه، ولا تمشطي ليه، ولا تحكي ليه شعره بالليل، ولا تجي عنده هو ما حاملكش تلاهي عليه بحال البومه. مالك شنو باش كتفكر دابا؟ ماشي دورك هذاك، ماشي دورك. عبادي هذوك العيالات اللي كيبغيو يهضروا مع رجالتهم ويعاودوا لهم رجالتهم على الضرر اللي هما فيه، راكم هكا كتخربقوا قسما بالله الا كتخربقوا وكتكونوا تقال على القلب. عرفتي شنو هي جاية انت اصلا كتفكر في شي وحده ولا شي وحده، فهمتي، في بالك، ولا عندك شي مشكل مع في الخدمة وهاز الحمل ديال انك عندك اسره، وكتجي هي مسكينه، وخصوصا الا كانت خايبة ناري، عرفتي الا كانت خايبة ولا كان وتجي عندك دير لك ها وتقول لك ها قول لي باش كتحس، باش كنحس. كاع الاحاسيس مشاو ملي جا عندي هذا الاحساس هذا. سير اختي الله يرحم لك الوالدين، ما تبقاوش ديروا هاد اللقطة هادي. انا نصيحتي لكم ما تبقاوش ديروا هاد اللقطة. خلي راجلك يدورها في راسو، خليه يدورها في راسو. راه في الاول وفي الاخر، ها انت في الاول وفي الاخر كيدير هو ديما كيميل شي حاجة كترضي الله سبحانه وتعالى. فهمت؟ عا ما تدخليش في الخط، ما تبغيش ديري الذكاء، فهمتي؟ صافي ما تبقاوش ديروا هادشي، قولوا لي ما نبقاوش نديرها. صافي يلا الله يعاونكم. الله تعالى اللهم قد بلغت، ما تبقايش ديري هادشي. ايزابيل اختي تحياتي. ويلك انا لا اراك، انا الوقت اللي غنبدا نبح فيه عليك ولا نبين انك انت غلط، انا غنزيدو في الامام. انا ما كنرجعش، انا ما كنزلش للمستوى ديالك باش نبين لك شكون انا، لا انا كنزيد نفوتك باش نخليك تنبح، ما نبقاش نسمع نبيحك. الفرق بيني وبين الناس، كاين اللي كيقول لك لا نزل للمستوى ديالك نوري امك انا شكون ونطلع للمستوى ديالي، لا عطلتيني، انا غنزيد لقدام باش ما نبقاش نسمع نبيحك انت. فهمتوني؟ حيت شحال من واحد كان كينبح ملي فتو اش ولا كيقول اقتنع على انني وليت بعيد عليه. حتى على ما كتهضر على كمال باشا وصافي ضرب عليك 60 دوره هذا. وانا عارف على ان كل محطة فيها كلب كينبح، ماشي كل محطة غنوقف نجاوب كلب انا. فهمتوني؟ انا الى الامام، تحياتي واخلاصي ومحبتي. يكفيني حاجة واحدة، محبتكم ليا اللي كتوصلني. احلى تحية لعائلة الباشا، نحن عائلة بغاو ولا ما بغاوش، حنا خوت وحباب. فهمتي؟ شوف راه كاينه واحد القضية اللي اهم من المال واهم من اي حاجة تقد تفرحك، هي القبول. وماشي اي واحد كيتميز به. القبول هو القبول. شنو هو القبول؟ شي حاجة من عند الله سبحانه وتعالى. راه ماشي اي واحد يقدر يقول هضرتي وتفرج هي 3000. راه كاين دكتور ديال بصح، دكتور نفسي، يجي يدير live ما يشوفوش فيه 30. نجيبو مغنيه number 1 ما يشوفوش فيها 5. كمال باشا 3000. وما كنخسر هضره، ما كنقلل من احترامكم، ما شي حاجة. ورقد بزاف ما عارفينش علاش كيتفرجوا فيا. ولكن حنا كنتفرجوا في بعضياتنا. فهمتي؟ احلى تحية. شوفوا انا فرحتي بكم كبيرة قسما بالله. وانا الحمد لله قدرني الله على انني نعرف شي وحدين كيتفرجوا فيا. انا ليا الشرف، انا الناس اللي كيتفرجوا فيا اقسم بالله ليا الشرف، ليا الشرف انكم كتفرجوا فيا. بعد شي ناس اللي قدرت نعرفهم صوت وصوره، ليا الشرف على انكم كتفرجوا فيا. ولا عزاء للحاقدين. شوف سمك غيبقى في كود عمي، حيت انا ما كنعرفكش، راه انت اللي كتعرفني. تحياتي واخلاصي. بابا راجلي بغى يتحكم فيا، من حقه ما نقراش. وما نخدمش وما نجلسش في دارنا، ياك، وما نجلسش في دارنا مده. راجلي كيبغي يدير ليا خاطرو. شنو هي بابا؟ بوات راجلي، سمحي لي الله يعطيك، انا معور شويه، بديت خاصني نزيد في هاد النضاضه. راه سكتو، سكتو، هاد الدورة قهرني. شدي ليا التعب يعني درت ليها mute، يعني درت ليها mute، والله حتى درت ليها mute، درت ليها mute، ياك؟ لا صافي. بوات راجلي بغى يتحكم فيا، ما نقرا فيا، ما نقراش وما نخدمش وما نجلسش في دارنا. في دارنا مده. راجلي كيبغيني يدير ليا خاطرو، راجلي كيبغي يدير لي خاطرو، تفادي المشاكل. دابا ناديه فهمتك وما فهمتكش، فهمتي؟ انا ما عرفتكش واش جالسة في دارك ولا جالسة مع راجلك. اللي بان لي على ان راجلك داخل مع بواه، فهمتي، في الخدمة ديالو كاينه شي علاقة قوية مخليه راجلك يتصنت لبواه، ونفس هذيك العلاقة عاطيه الصلاحية لبواه على انه يتدخل فيك، فهمتيني؟ كاينه شي حاجة ما قلتيهاش، ما يمكنش. كتسمعوني؟ حتى الصوت راه انت ما عندكش، ما راه كلشي كيسمع، انت ماك صدعتينا. الصوت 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 الهبيله، سمعتيني ناديه؟ كاينه شي حاجة مخليه بواه عفوا انه يتدخل فيك، ونفس هذيك الحاجة مخليه راجلك على انه عاطي الصلاحية لبوه على انه يتدخل فيك. اشنا هي؟ انت اللي عارفه. صافي يا استاذه، يا خدام معاه يا خدام عليه يا مسكنو معاه، المهم كاينه شي حاجة ليها الفضل، بواه ليه الفضل على ان الدري ولدو يا ساكن معاه يا خدام معاه يا كيصرف عليه يا شي حاجة بحال ما هكا. وفي هاد الوضعية اختي ما يمكن لك تحضري راسك للواقع بلا ما تبقاي تصارعي شي حاجة اللي ما غتقديش ولا ما عندكش القدرة انك تحلها. من الاخر باش نكذبوا عليكم، الا مشيتي عند طبيب نفسي وعرضتي عليه المشكل ديالك ما غيعطيكش حل، غيقدر يخرجك من هذا الاحساس، يقد يقول لك على انك انت في غنى على انك تخدمي وفي غنى كذا واكتفي بانك تربي وليداتك، ومن بعد ان شاء الله ملي غيبدلوا المبادئ ديالهم يقد بواه يمرض يعيا كذا، ديك الساعة يخول لك، وفهمت، وتكون عندك pouvoir على راجلك باش تنصحيه او باش تقنعيه، فهمت. وسير هادشي فيه 10 سنين، والله ما نجيك من الاخر ونقول لك شري فيا الا كان السبب اللي قلت لك عمري قلبك بالله. اعطيني تعليق. الدري خدام مع بواه ولا مسكنو معاه وهي باغا تقنع الدري، اش غتقنعي؟ قنعي بواه. غنقول لك واحد القضية مهمة ناديه، contre خطه، هي انك تربطي علاقة قوية مع بواه، تخليه يحترمك ويقدرك، فهمتي، وانت عارفه وانا عارف. والدري راه مسيوق، غايقول ليه بواه خليها غتخلي. يعني الدري ملي ما كتكونش عنده الشخصية، كنقلبوا على الناس اللي عندهم الشخصية، تقدي تفيقيه شوية من القلبه الا درتي هاد القضية. راجلي كتحرشو مو بزاف، ودابا مالي ما قدات والو، ملي ما قدات والو قطعات معاه الهضرة وخصها خطات عليه وتبول عليه يديها وقول لها خراي في يدك، تيقول لها تسخط ولا ما تسخطش، خاصو هو يسمعني. كيفاش مالمو مسكينه سخطت عليه؟ علاش سخطت عليه؟ على دابا اي ام سخطات راه صافي، راه ولد مسخوط، راه كاينه اللي هبيله، كاينه اللي مسطيه. سيري هاد الهضرة كاع ما تبقاي تعاوديها وكاع ما تدخليها لراس راجلك، فهمتي؟ مو مسطيه، خلي السقط ديالها تمشي ديرو في شي حاجة اخرى. كون كانت هي كاينه كره بالك تحرق قدامه، وها هي رضات عليه كاع، شنو غتستافدوا؟ على انت كتصحابي كاع الوالدين عندهم الصلاحية على انهم يرضيو ولا يسخطوا، راه كاين اللي الوالدين اصلا هما على انهم يرضيو ولا يسخطوا، راه كاين اللي الوالدين اصلا هما والدين. والدين. عطينا التكبيس، سمعتوني ياك؟ اخر حاجة قلتها، عطينا التكبيس وال partage. فقستوني في صحتي والله الا فقستوني، ما كاين لا تكبيس لا partage، فقستوني. غيبقى ال live كيتسيني على بحال ما ديما كيدخل المراجعه، حيت ال message اللي كيجيني انا ان ال live كيدخل المراجعه. علاش؟ عدد المشاهدة ما منطابقاش في العدد ديال التكبيس. يعني انت كيشوفوك 3000، ما يمكنش 3000 كيشوفوا فيك حقيقيين وعندك 370 تكبيسه. نتوما ما بغيتوش تعرفوا هادشي هدا، كنهضروا معاكم كتصاحبونا. قلت لكم كبسوا بارطاجيو وضربوا لي مليون، ما غيبقاش هاد المشاكل اللي حنا فيها دابا. ما تبقاوش كل مرة يطلعوا لي انايا مراجعه، الله يرضي عليكم. وخلينا نهضروا على خاطرنا. راه هما كي هما هكا. انا ملي هضرت مع، حيت هما ولاو دايرين اخصائيين تهضر معاهم، ملي هضرت معاه قالت لي راه نسبه المشاهدة، هضر معاهم، ملي هضرت معاه قالت لي راه نسبه المشاهده. هذا عطيني تكبيس الباطن. سولتيني 100 مرة ما جاوبتينيش، ما شاءتش الاقدار انني نجاوبك. اش باغي ندير لك؟ انا نبي خاصني نجاوبك؟ لما له بلال كاين اللي عندي هنا كتصحاب ولا من حقها انت مالك. جاوبتك 100 مرة ما جاوبتينيش، وانتي سيري حيدي من هنا تيكو كديره. نجاوبك هنا تيا سيري لهي سير كاع ما باغي نجاوبك. يا ميا يلا اش باغا دير؟ ديك كنتي ديري مع راجلك غديري معايا انا؟ انا عارفك هبيله. السؤال ديالك اش غيكون فيه؟ راجلي بال عليا، كنتي مراتي راجلك غيبول عليك، كنتي مرا ومولا لاله ومولاتي غيبول عليك راجلك، يعني ما يبول عليك كاع. انتي ما قديتيش تكوني ناجحة حتى مع كلب، غتجي عندي انا تفرضي عليا راسك 100 مرة. انتي كوك دايرة يعطيك الجهل في هذا النهار. سبحان ربي العظيم، زيف حياتي، سيري حيدي بعدي مني. كاين اللي حياتها عذاب وجاية باغا.